هو المشروع هذايا معناها بدا عنده من 2016 في ال STMGF، هي جمعية تونسية للطب العام والعائلي. تكونت من طبة معناها يمثلوا الولايات الكل تقريبا 32، خرجنا منهم البيرو الاول 14، وقعدنا نعملوا كل عامين des élections، معناها باش البيرو يتبدل كل عامين، سبعة يتبدلوا، سبعة يقعدوا، وفما continuité. ال but نتاع ال STMGF هذيا هي ال formation médicale continue. بديناها من الاول بال congrès، توا معناها on est à notre septième congrès qui va باش يتعمل بين 31 و 2 نوفمبر في الحمامات، يجيو فيه تقريبا 1500 طبيب معناها من الجمهورية الكل، من القطاع العام والقطاع الخاص. احنا ما عندناش فرق، معناها الطبيب لازم يكون عنده الحق في ال formation، وال formation دي باش تعود بالنفع معناها على المريض التونسي وعلى المواطن التونسي. باهي. بعد ما عملنا ال programme هذايا national اللي فيه congrès كل عام، قلنا مش كافي 3 ايام في العام، ما همش كافيين. ولينا نعملوا par région. كانت les régions اللي كانوا عندهم معناها نصيب الاسد هما les régions اللي حذا les hôpitaux universitaires وحذا les facultés. بدينا عملنا تونس. تونس توا فما les mardis de la STMGF، تتعمل كل نهار ثلاثة معناها موجودة formation، وال formation هذه elle est diffusée par الفيسبوك، الناس كل اللي نجموا طب نجموا يتفرجوا عليها. عندنا plateforme تاعك؟ عندنا plateforme تاع ال STMGF موجوده، عندنا الفاس معناها ال page فيسبوك تاع ال STMGF اللي فيها اللي مكتوب عليها manifestation، congrès et formation médicale continue. وبالنسبة لل centre ما قعدناش مكتفين يدينا، عملنا مع ال faculté de médecine de Sousse، de Monastir et de Sfax، كل région معناها collaboration، وباش نعملوا un programme de formation continue. المرة ذي فما بديناها توا عامين، عامين التالي عملنا ذي les master class par spécialité. بدينا معناها master class يدوم معناها six séances ونقعدوا فرد spécialité. عملنا ال cardio، مرض القلب، عملنا l'endocrino، عملنا nutrition، عملنا ال rhumato، عملنا le pneumo. لا لا، اليوم نعملوا في ال néphro، امراض الكلى. اول مره جبناها القروان. واضح. اي، اما اللي عملناهم العوام اللي فاتوا، العام الاول عملنا معناها تقريبا quatre spécialités، والعام الثاني quatre spécialités، والسنة رجع عاودنا ال cardio ونعملوا في زوز nutrition، واحدة في القروان، واحدة مشات لقفصه. وعملنا زاد expérience في سبيطله. سبيطله لمت الطب نتاع القصرين وسيدي بوزيد وكانت ناجحه، عملناها مرتين. بالنسبة لل radiologie، اشعه معناه، وال cardio، radio والاشعه وال cardio معناها وال endocrino، nutrition، هذوم الكل عملناهم زاد في سبيطل. السنة هذه اول مرة جبناها للقروان. المستفيدون هم الاطباء؟ اطباء ال généralistes، les généralistes. وبالنسبة للاطار شبه الطبي دكتور شكري؟ والله احنا شبه الطبي الحق مازلنا ماناش مفكرين فيه توا، اما ماذا بينا نوليو ممكن تفكير فيه مهم. ممكن نجموا نعملوا له une journée في de formation في ال congrès national، وبعد كيف كيف بشوية بشوية نوليو نعملوا له programme باش ندخلوهم شوية معنا. معترف بها على خاطرها اللي تتعمل en collaboration مع ال faculté de médecine ومع ال ministère، l'INEAS اللي هي formation certifiée. certifiée، formation certifiée. محكمه. محكمه، وال certificat غدوه ياخذوها. ممتاز. بعد ما يكملوا ال cours كل فما évaluation باش نعرفوا شنو. bien sûr، bien sûr، obligatoire. هي فما évaluation قبل تو عملناها déjà. هذيك formative في الوسط. نعملوا l'évaluation من الاول باش نشوفوا الطبيب شنو يعرف، شنو ما يعرفش. Diagnostic. وبعد فما بعد ما نكملوا ال formation نعملوا une évaluation. برافو. عايشك. برافو، معناها ثلاثة مستويات من التقييم. عايشك. التقييم تشخيصي ايش عنده من الاول؟ تشخيصي ايش عنده من الاول وشنو حفظ، باش احنا نعرفوا بعد اذا كان فما حاجة ما الطريقة ذي ما حفظتوش نشوفوا طرق اخرين. الحياة FM، الاذاعة الاولى للصحة في تونس. الحياة FM.